داير المتتبعين والمتتبعات ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا لله وانا اليه راجعون. اليوم واحد الشاب عاوتاني غرق في واد سبو. انتم تشوفوا الدنيا محيحه. لا اله الا الله محمد رسول الله، استغفرك ونتوب اليك يا ربي. وانتم تتشوفوا والدي حالتهم مساكن عاوتاني، هانتم غرق، قال لك عنده 26 عام في عمره. يا المتتبعين، ولا ماما امو مسكينه حالتها حالتها حالتها. كنت قلت لكم عندها ولد، راه عندها لك ثلاثة الدراري وبنت مسكينه، ولكن واخا يكون عندها اللي بيكون راهم فين جالسين مساكن الناس والشباب مساكن اللي بقى فيهم، ولكن دابا ما قدروش يدخل، حتى واحد ما قدر يدخل، حتى واحد ما قدر يدخل الواد. عيد الواد هابط واقيلا في البحر، الناس مخلوعه كلشي. هانتوما القوة المساعدة وكل شيء كاين، الناس مساكن واحد الحالة واحد الحاله، الله يستر وصافي، الله يدير شي تاويل الخير. ديك النهار ما قدرتش نجي كاع، ولكن دابا غير جينا حنا على الله صافي، جايين لحدا الواد، قلنا خلا داك نشمو ريحه الهواء، صا لقينا هاد الكارثة هادي. انا واخا شفتها في اليوتيوب، في هذا في اليوتيوب وداك الشيء ما صدقتش، قلت ويلي يلا غرق واحد الشاب عاوتاني غرق واحد اخر. ساعة اليوم ما كاينين لا بخيرات لا حتى شي حاجة، كلشي جالس. الله يدير شي تاويل الخير. هانتوما تتشوفوا ما غادي يجي وصافي. هانتوما تشوفوا الناس، البوليس حابس الناس، وديك القوة المساعدة حابسة الناس، القوة المساعدة حابسة الناس فين مساكن جالسين راهم مع عائلته. اي والله يدير تاويل الخاص. العائلة ديالو راه فين واقفة، الام ديالو هي اللي معنقه هذاك الدري. شوفوا راهم جالسين، ولدها معنقه مسكين. الحقيقة الامر محرج الصراحة، داكشي ماشي تلهيه الصراحة الله يصنع عوان ميمتو مسكينه. دابا راه غرق البارح مع 11 د الليل حتى الغدا ان شاء الله عاد يلقاوه ولا الله اعلم. تيقول لك عاد تيطلع بحال الدري ديال ديك النهار حتى الغد، حتى نهار 3 ايام عاد جبدوه، حتى هذا مسكين راه كل. اي والله يدير شي تاويل الخير وصافي. صنع عوان والدي والام ديالو مسكينه اللي مأثره بزاف، الام ديالو مأثره بزاف وخوتو هالكو بالها. اما الوطني شحال ديال الطوموبيلات وشحال ديال الحايحه وشحال حبي سعوان ميمتو مسكينه، سنعوانها سنعوانها سنعوان. لا اله الا الله، هي جالسة حاضيه مسكينه تغربات الشمس، ولكن ما كاين والو، كاين الله سبحانه وتعالى ان شاء الله يا ربي هو اللي يكون. شوفوا الواد راه عامر، الواد راه عامر. الفيديو يعجبكم ولا عجبكم ما تنساوش بارطاجيو، حنا ماشي درنا باش يعجب الناس ولا شي حاجة، غير باش نتنبيه لكل واحد يدير وليداتو ويقول لهم جلسوا ما تمشيوش ولدي لذاك الواد، راه الواد خايب، واد السبو راه خايب خايب بزاف. ايوا صافي هادشي اللي نقول لكم، وفيديو اخر ان شاء الله.